السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في كانتي ديال يوم الأحد، تقريبا مع 6:25 في لاكروازي لو كروازي لاغوش، تيران غوش، غيمشي في لاغوش ديبار اوتوستار خيول ديال تروازون. بالنسبة خوتينا الخيول ديال تروازون، كما كنشوفو 16 عاود. كاينين شي دي جوكر لي بروفيسيونيل، وكاينين دي جوكر لي غير مبتدئين، وكاينين ضروري غادي يجيو دوك الجواكا اللي تكونوا شويه كاشي. مثلا بحال رقم 6، اتونسيون هذا رقم 6 هذا. وكاين خيول ديال كالاطو ركب عليه كوبيش، وكاين ليو ابريفار عنده 10، وكاين نيفار عنده 12، وكاين فرانك اوفري عنده 5، وكاين السينيت. السينيت هاد العاود الجوكر هذا الى ما ديسكاليفاش غيكون الاريفي 15 الاريفي، لان السينيت سبيسياليست في لاكروازي لاروش. اف سينيت سبيسياليست في لاكروازي لاروش. غالبا الخيول ديالو كيجيبهم في لاكروازي لاروش، وهنا لاكروازي لاروش شويه تيران تيديسكاليو فيه الخيول بزاف. لهذا غادي ناخدو الكنز كأكبر نيميرو كوبيش، سميتو اف سينيت. تعاود المهم هاد الجوكر هذا غادي يكون حاضر ان شاء الله. تنتمنى ما يديسكاليفاش الخيول ديالو، كنتمنى الخيول ما يديسكاليفاوش ديالو. بالنسبه للخيول، كاينه خيول عندها رونطري. المهم البروميير بوطو غيكونوا فيه اللي يشوفوا بزاف. غادي ناخدو فيرفا رقم 3، وناخدو او رقم 5، وناخدو كارون 2 رقم 6، وغادي ناخدو رقم 7 إكسانا غريف. وغادي نمشيو عند الرقم 8، غادي نشوفو لأن هاد الخيول شفتهم، ونزيد نتأكد من هاد الجوكر هذا، لأن هاد الجوكر كيجي غي كحد هاد الجوكر. المهم لاكروازي لاروش ديسكاليفي سيزيام في 18,000 أورو. سيزيام المهم عاود جري بزاف، عندو سيزيام. المهم هاد الويت هذا غيكون تا هو يقدر يفاجئو. بالنسبة نزيد معاو الكيرنز، غنمشيو عند نيفار، غنشوفو هاد العود ديال جوليان لوميغ. كلود غوتش هو البروبريتير. لاكازاك معروفة. هاد العود تيدير درواتي بزاف، درواتي، ولكن عندو واحد شوية ديال لا رونطري، ولكن راكب عليه نيفار رونطري. المهم الخوت كما كتشوفو فرانك نيفار عندو العود رونطري، وتقريبا في الدوزيام لين من رقم 10 الخوت ديال كلود ابريفار. عاود غانيو في درواتي. هاد العود درواتي. على كل حال المهم النوامل الكبار تقريبا غالبا غيكونوا قلال ما عدا ربما الكنز هنا تقريبا هو السابع ديال لي فافوري. وكما كتشوفوا الدوز هو الفافوري ديال الكورسات، تروا والدوز. المهم الخوت الدوز راه عندو لا رونطري واحد الشهرين، وعاود تيدير درواتي كتر من لاكوش. المهم غادي يلقى واحد الصعوبة. المهم عندنا الويت، ونشوفو هاد السبعة هذا ديال سيباستيان كالاطو. سيزيام، سانكيام ديسكاليفي، سانكيام غانيو، كاتريام روفيو هو لوريجين. عاود درواتي، ولكن عندو لافونتاج في البروميير بوطو، عندو واحد لافونتاج في البروميير لين. فرانك اوفري، إريا دو بيميغو، سيلفي روجير،
عاود كما كتشوفوا كله ديسكاليفي، ولكن مع الجوكر يقدر يبلاصي الى ما ديسكاليفاش. المهم لي زوتسايدر ديالنا الخوت، اوتسايدر ديالنا غادي ناخدو الكانز والان والويت، كانز والويت هادو هما الطواكر ديالي. بالنسبة لرقم جوج إيلانا كوين اللي عنده الخوت تعاود يلعبو ريغيلي، ولكن لأول مرة غيدير التيران وعنده كورسة وحدة في التيران اغوش. ريغيلي في الغازو، هاد العود ريغيلي في الغازو كيديرها الغازو. دار الصابر ديسكاليفي التيران ديال ليسيو، ولكن التيرانات الاخرين كلهم غازو، كراون غازو، دياب غازو، المهم لي تيران كلهم غازو. المهم مكنتوقعش انا دوه والله اعلم. فيرفا غانيو طروا ديسكاليفي تروازيام، عاود شهرين ما جراش عاود ديسكاليفا في اونغن درواتي. على كل حال المهم لكم الاختيار في لي فافوري، انا فقط حظيو من الويت ومن الان ومن الكنز، الويت والان والكنز هادو هما اللي ممكن يقدر يباغتو بهم. السيس كذلك، السيس تنظن السيس غيكون اناريفي، الويت ديليسي تنظن ان السيس اناريفي، ديسكاليفي ساتيام غانيو كاتريام في الاتلي، تنظن الويت يقدر يبلاصي واخا ما عندوش العبد ما عندوش، ولكن على ود لونطرينور أليكس غارونتو كريستيان دويل على ود لونطرينور ديالو تيجيب الخيولة د لونطرينور، لكم الاختيار فيه. على كل حال لي زوت سايدر ديالي غنزيد ندخلو معاهم حتى السيس، الان والسيس والويت والكنز هادو هما لي طوكار. لي فافوري الخوت كاين رقم 3، كاين رقم 7، كاين رقم 10، وربما داك الرقم 12، هادو هما الخيول، وربما الخمسة. هادو خوتي اللي عندي، وتحياتي لكم ومع السلامة.